ازيك يا شباب، معاكم أليس جيمنج. وانا قبل متعصب لعبت فيها جيم. طبعا هي لازم تحرك صباعك كده وتوصلهم، بس ساعات بقى هتبقى 2، هتبقى صعبة وهيبقى في حواجز كده كده كده. تمام. ما اخدتش المفتاح. صعبة، تبقى صعبة يا شباب. لازم ايدك تكون، صباعك يكون متوازن. تمام. عشان اخد المفتاح لازم ده مفتاح. انا ممكن اعمل كده، ده ايه الذكاء ده؟ بس هم عاملينها لك عشان تاخد فلوس، بس مش مهم. 180. كمل كده كده كده. على فكرة احنا ممكن نعملهم الاتنين مرة واحدة. يعني بص، ممكن نقوم عاملين كده. لا، معرفتش اعملها على فكرة، هي بتتعب. يعني ثانية، يعني شوف، لو انت عملت كده كده كأنها مرحتش، وتقوم عامل كده، بص اتعادت، فاهم؟ تمام. لعبة صعبة طبعا يا شباب جدا، فنحاول. ودي تيجي كده. تمام، حفظنا الجيم اهو. بيقول لنا نفتح صناديق، في دبابة في منهم. يا رب لا، كان في دبابة. انا خفت. تمام، هو ده يعمل كده، ده يقوم عامل كده. لا انا خسرت كده، لازم ما اعبطش العربيتين في بعض. يا عادي اهي. تمام كده. تمام، يلا الجيم اللي بعده، يلا نكمل. ده يقوم عامل كده، نحاول ان انا اعدي من وراها. عشان ايه؟ عشان ما يخبطوش في بعض واخسر. انا ما خسرتش لغايه دلوقتي غير مره واحده يا لعبه. طبعا يا شباب الجيم اللي بعده ده على طول هتقوم عامله كده، ودي عامله كده. مش محتاجه، لعبه سهله، بس الناس اللعبه دي بتعصبهم، كانوا هيخبطوا في بعض على شعره. لعبه بتصعب يا شباب. دي هتقوم معموله الاول كده. تمام احنا عارفين فل. تمام، ودي هتقوم معمولة كده بعدها كده، عشان طبعا يا شباب ايه، يكون في وقت عقبال ما تروح هناك. عايزين هنشتري مجهودنا. سهل. هنا تقوم معمولة كده، ودي تقوم معمولة كده. مش محتاجة 100% صناديق. ايه ده، مفيش صناديق؟ تحرجوني ليه طيب؟ دي بقى هنقعد نلف. بصوا طبعا عشان ناخد الفلوس ونقوم داخلين كده. اللعبة دي طبعا محتاجة رسم شوية، بس ماشي. بس العربية دي هتاخد وقت عقبال ما تلف، بس عادي. تمام، اللي بعده، ده آخر جيم يا شباب هنلعبه. بس كده نكون وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى يكون عجبكم المقطع ده. حطوا لايك واشتركوا في القناة واشترك وبس.